نوضوه. واش صرا؟ ابويا كيبزوني، كانوا في 30 بقرون جات شديت. خلاص خلاص خلاص، هادو ما يكونوا غير جنود الملكة الحية، لازم نرجعوا داخل القصر. هيا. شوف الياس، لازم ترجع قبل مينو ودحمان باش تفرحهم. تكل عليك. عندك شكل les hommes. وانت راكي مليحة في راسك، جبتينا لهنا عباك جبتينا مهبوله انت ولا كيفاه؟ مسعود كيما يهضروا عندكم في الجزائر، شريكي الريح ما يقيسك، شبيك راك معايا دورة. حبيبي راك في sécurité هنايا، دبانه ما تزغد خويا. واش يا les hommes ماناش نبانو؟ اوه مانيش مامن خويا، هذوك نحي ال fumée ونجي لك. كوفي روحك سون سمين، هضره خفوفي، ديري شما وين نروحوا له هكذا. مسعود ها استغل العزيز، يا شريكي نروحوا. يما راهو بشوش اخويا، دبس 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 دبس. يما ça va العزيز شريكي واش راك les hommes bien؟ ça va العزيز النعمة شريكي. انت شريكي تفا خويا تفا. انا عم العزيز وانا مجيلات ولات ولا والو مازال هكذا. شريكي كش ما خصك راني هنا، الريح ما يقيسكش حبيبي، راني لداخل. هي كاين سالو خرو ترواصل direct شريكي. هيا هي حبيبي انا ملعب. وجد 20 جيريكا كيما هادي، راح نجيب لك قرعه مخك يحبس دادي، ما تجيش كاع تعيط ليهم بعد موراها بالك حبيبي. تشاو انتيك خو الله يعيشك. انتيك يا دقيقة دقيقة تكلم خويا. اسمعك ما تسحق راني هنا، نموت عليك خويا. اتهلا خو صحيح. هي نقول لك صح صح، مانيش عارف الا نعيط لك مولاتي ولا نعيط لك صاروخاتي. شتي كيفاش كنتي تهضري؟ وانت اللي كنتي عايشه معاهم هنايا. لازم اذا انا الملكة هيدوره ملكه الملوك والعشر مملكات لازم نتفاهم ونتعايش مع كل واحد فيهم. هيا نروحوا برك الى ما تهضرش. حبس تبعني. واش ثاني واش ثاني، ماشي حنكملوا اليوم ولا؟ واش الحاج كيشرب نعناع؟ اوه ديك النعمة. مسعود خلصوا يرحم والديك. اوه activer الصرف يا مسعود. عاود رجعتي للهضره المكرفصه هذيك، نخلصوا صح هاك هاك الحاجة صح بصح مولاتي باش نروحوا قبل ما يفيقوا. يعطيك الصحة الحاج. على بالك لو كان يشوفوا حواجبك رايحين يفيقونا ناخذوا المخبط على جالك. تحبيه؟ ما حبيت الا برق عينو الله يرحمه. اش دخلنا في برق عينو؟ انا هضر لك على النعناع انايا. ريح مليح مسعود. يا مسعود oui انا نسمع فيك، استنى نركب. يريح مليح مسعود. ماشي قلت لي عندك طفله شابه وماشي متزوجة؟ علاه؟ هاك حط هاد النعناعه هكذا يعرفوا بليك عندك طفله للزواج، هذه عادة تاع جدود جدودنا. بلا ما تحطي هاد الشجرة هذه راه على بالهم. الو مينو، وراكم؟ كيفاش تخليه يدور وحدها؟ هذاك السيد هذاك راهو معاه، شكون هو؟ صار اسمع ليا مليحة، نحبك العشية تجيبهم لي في زوج، راح تخلص عليهم بلا مجيلات، هاك تسمع؟ والله خليني نتفكر صغري. ايه مولاتي نباتو هنا ولا جري حتى يشوفونا الناس. يا روحكم تخزروا فيا، روحوا عاونوني، يا لساني خرج. مسعود كباش. ايه كباش، بصح ماشي تاوعنا هادو، خاطينا تاع ماليهم ارواحي. يا مولاتي روحي دوك يشوفونا الناس. ايه ما كانش وتعشوا بالكباش. حبسي حبسي حبسوا حبسوا حبسوا، وراكي زادمه حنونه. انت هي اللي خطفتي مسعوده. قادرة يا حنونتي، وجايبته حتى للدار ولاصقه فيه، على بالك بنته قدك في الطول. مسعود. نعم. هديه موني. تعرفني مسعود وليت international. نسيت باش نقول لك هذه ويكيليكس هذه يا خالتي موني. واش خالتك موني؟ واش تاني؟ خليني نهضر يا حباتك. انا هي موني، ايه انا هي موني، spécialiste في التقرعيج في الباطيمه. بصح ما تبدليليش ال sujet، خاطر انا مانيش حنخليك تدخلي، انايا ما نخليكش تروحي عند حبيبتي العزيزة وديري لها الموفيسون برا. خالتي موني حشمي حشمي، هذه راهي الضيفه تاعنا هذه. تفضلي مولاتي تفضلي. إيه ضيفه ومولاتي موني كيما قلتها لي. خالتي موني ومن بعد نتلاقاو، صحقك. بقى على خير خالتي موني، معرفة خير. اختي صحانية الوجه، بقي على خير، معرفة خير مولاتي. كيف انا 40 سنة ما خزرش فيا نص خزرة وهي جات. ايه والله ما خليك. ما استنى تشوف مها مها. هيا مولاتي مرحبا بك مولاتي، ادخلي تفضلي تفضلي ما تخافيش. ادخلي مولاتي. ايه روحي تفضلي. ريحي اري اري اري، شد عليك اري. مرحبا بك مها مها. نعم هيا. نعم. اوه عالسلامة، مرحبا بيكي، زارتنا البركة. شكرا سيدة مها. يعيشك. باسمي وباسم مملكتي نقدم لك هذه الهدية، لخاطر فتحتي لي باب مملكتك. مملكتي هي، يعطيك الصحة. علاش كلفت خاطرك هذا الكل لينا؟ يعطيك الصحة يعطيك الصحة. مها قولي لي les gens هذوك جابوا الكبش؟ اي جاو يعطيهم الصحة، زاد هما هاكم جابوه حطوا غادي. نمشي نحط هذايا في البيت وتو نرجع في ساعة. تفضلي مولاتي. مولاتي مولاتي دوك نجيك، ما تقلقيش. ها ما لازمش نراطي الحلقة تاع اليوم. جور فرحانة غير أنا. يا عمري مالهم. مسا الخير طاطا موني. مسا الخير بنتي. كاش تقرايش؟ غير هو على بالك البلونطه تاع ديك خطره جات جابت وعد الصندوق قد هاد الدار، حصل مازال ما قرعش وش فيها. إمالا سمحي لي طاطا موني إلا dérangé تك، معليش كملي في راحتك. صون درك راه اشتي تقرعيجه كبيرة يا فيفي. طاطا موني ها نخليك تخدمي على روحك، تبقى على خير، bye bye. تغلقي ولا تحلي، انا بهذا يوصلني كلش. تعرفي مهبلتنا هذيك نقول لك حاجة، هذه يدخل يخرج يجي، ما فهمتهاش تخدم، ما عندهاش خدمة واحدة اخرى. مولاتي دورة، مرحبا بك في المملكة المتواضعة تاع سي مسعود. شكرا. ايه فاميليا واعرة انتوما يا، ومنين جبتي هاد الهضرة؟ بابا ياك نضل نتفرج في المسلسلات، en plus راني حابة نولي ممثلة. Non non pas question، التمثيل هذا غير خطيني منه، عندك قرايتك اهتمي بقرايتك ومن بعد نهضروا على التمثيل. وزيد بنتي مولاتك راهي عيانه لازم ترقد. مسعود واش معناتها التمثيل؟ شكون اللي كان معك في الباب؟ بابا حكمتني خالتي موني، كنت عارفه كيفاش. اوه خالتي موني مازالها عايشه. خالتي موني هذيك pièce تعرف غير تقرقج مور المملكة تاعك. مولاتي تقرعج تقرعج. ايه صح. بابا مالا نروح لبيتي نحط قشي ونولي. اي صح. بصح ماما وين راهي؟ يماك لها السبع، يماك وين راهي؟ يماك العادة راهي مع امك في التليفون. اي روحي روحي. اي مالا انا ندير لكم قهوة ونجي. صح. مسعود. نعم. ما جاوبتنيش، واش معناتها التمثيل؟ حبيت نسقسيك، معاك لها سبع؟ انا اللي عندي ياكلها سبع، هي تاكل السبع، وش بيك؟ ما.